السلام الله عليكم احبتي، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. اذا كنتوا جداد على القناة تاعي فمرحبا بكم عندي، نتمنى تضغطوا على زر الاشتراك اللي هو بالاحمر، واذا كنتم من احبابي فمرحبا بكم ثاني، وما تنساوش زر الاعجاب وشكرا. اليوم حبيت ندير لكم فيديو على اكسسواراتي لهذه الفترة، وحبيت ثاني نعتلكم حوايج ثاني قدم عندي mais ملاح بالك تستفادوا منهم. Bon نبداو بهذه. هذه الحق جابوها لي هدية، هي عبارة على هذا النوع normalement راكم تعرفوه اللي هو انتشر مؤخرا، فيه كيما هكذا، جاية كيما هكذا من اللورا، فيها هذو flèches، وهذه اللي هي تاع اليد gourmette، وهذه خاتم، وهذه تندار حول الرقبة. النوع اللي راهو منتشر في الانترنت واليوتيوب والسوشيال ميديا كامل هو هذاك النوع اللي جا nylon. Voilà، نجيو لهنا لهذه السلسلة. هذه السلسلة هذه كانت عندي قديمة، mais هذا ال cœur اللي هو ال cœur هذا يتقسم على زوج، طبعا هو باين، نص يقعد عندك ونص يقعد عند ما على باليش خطيبك ولا زوجك ولا. انا شريته وخليته عندي، شريته ب150,000. إيه voilà، نجيو هنا ثاني. هذه ال gourmette تاعي. Voilà، هذه ال gourmette تاعي ثاني شانيل، هذه شريتها ب250. Voilà، انا من عشاق الفضة ونحبها بزاف. نجيو هنا لهذا العقد، هذا بنات ذهب وهذا تاع المرجان. Voilà voilà، ذهب والمرجان، المرجان الحقيقي، لانه انا ما نفرقش بين المرجان الحقيقي ولا المقلد. Mais شفت كيما الحبة هذه النهار الاول كي شريتها كانت عادية، mais كانه بدا يولد. Voilà، فالمختصين تسمع عندي بنات يعرفوه كذا، قالوا لي بلي راهو الحر، لانه راح يبدا انه تما يزيد يكبر وينتج حبات اخرين. نجيو دركا لهذه. هذه شريتها للصاري تاعي. Voilà، شريتها للصاري تاعي، ما على باليش est-ce que تخرج عليه ولا لا، مازال ما قيستهمش. هذه plaque or bien sûr البنات، هاي باينة. Voilà، نجيو دركا لهذه. هذه بنات هذه راهي فضة كاملة. Voilà، هذه فضة، والعلامة تاعها باش تعرفوا بلي راهي فضة كاينه بلي 225، 225 في الطابع نتاعها. تجي عبارة على سلسلة. بسم الله، هذه سلسلة، وهذا ال gourmette تاعها، وهنايا ال flèche، وهذه الخاتم. بنات السلسلة، والسلسله هذه la parure، وهذه ثاني السلسلة، ما على باليش السعر تاعهم، بعد نكتبه لكم في صندوق الوصف، لانه شريتهم انا وماما مانيش شافيه عليهم. نجيو هذه، voilà، بسم الله، هذه خاتم عادية. هذه ثاني خاتم عادية. Voilà، نرجعو هنا. Bon، هذه سلسلة plaque or. هذه الخاتم جاية على شكل بابيونا. طبعا السلسلة شريتها وحدها، والخاتم شريتها ثاني وحدها، وهذا ال flèche تاعها شريتهم وحدهم، mais كامل كي لقيتهم فراشة قدرت اني نلصقهم مع بعضهم. هذه خاتم عادي، هذه ثاني تندار في الصبع الصغير. هذه جابوها لي من تونس. قالوا لي الجلد الحر ولا انا ما نعرفش في هاد الحوايج، mais كي جابتها لي صاحبتي قلت لها c'est le geste qui compte. كي كانت في تونس وتفكرتني ça fait plaisir، ما همتنيش الهديه. هذه ثاني لانه تونس معروفه بالحوايج هذو. Voilà. وهذا الرمز normalement الجزائر كامله تعرفه. Voilà. واللي ما تعرفوش، هذا الرمز هو الرمز تاع الامازيغ، الامازيغ واللي تفرعوا منهم بزاف، منهم الشاويه والقبايل، وتحيه لكامل الجزائريين. هذا خاتم وهذا broche. Voilà، نمشيو مع بعضهم. هذو هما les accessoires تاعي. ان شاء الله يا ربي يكونوا عجبوكم. ما تنساوش بنات الاشتراك في القناه و j'aime الفيديو، وكش ما عندكم اي استفسار، اي تعليق، اي حاجه كتبوها لي تحت وانا راني نقراها وراح نرد عليكم. بنات، اذا مثلا استغربتوا وين نحطهم ولا، انا هذو ما رحت خطره لزرت باتنا، وتحيه لناس باتنا، شريت هذو من باتنا. وكاين هاد les boîtes كي نشريو حاجه ولا. كاين ثاني اللي تحب تحطهم في mallette، انا عندي mallette ثاني. Voilà، نشتي نحط فيها. وتهلاو في رواحكم. سمحوا لي الفيديو اول مره يجي الفيديو تاعي طويل كيما هكذا، والى اللقاء.